Bon, بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بديت على النبي صليت. Les amis تاوعي، اليوم ان شاء الله ولا كتب لنا ربي حنديروا الفول مقلي. طريقة التحضير تاع الفول المقلي صدقوني يجي هايل هايل هايل. حنا الفول هنا في العاصمة، في الجزائر العاصمة، يعني ماشي الجزائر complet، يعني 58 ولاية، كل وحدة والطريقة تاعها. حنا نديروه بالطعام، نديروه مسفوف، نديروه طبيخة، يعني عنده عدة مراحل كيفاش نطيبوه. اليوم راح نديروه مقلي. ها هي طريقة التحضير. طريقة التحضير، درنا الثوم الغاوي parce que باش ما تحرقليش، ودرنا شوية زيت، ودرنا له شوية زبدة. c'est la belle اللي ديها اللي يكتبه لك ربي، ما غاش ديري. انا نديروه يطيب نغاوي parce que نخاف الثوم ينحرق تمتم، ونخلوه يتقلى معاه. Bon, بالنسبة للتوابل عندنا العكري، عندنا راس الحانوت، فلفل الكحل، وعندنا الملح. نديروهم يعني شتي les épices كاع نديروهم كاع في الماكله. ونديرو طريقه انت تحاول تحبي ديري ما حبيتي. انا نحبها بالطماطم، نحبو شوية احمر. بالنسبة للفول، باش نقول لكم باش تكونوا في عندكم، الفول فورتو، نقيتو فورتو، لازم تفوريه، هذه حاجة باينه. شويطه في الاخر تاعو، ما ديريوش الماء. تحبي ديروا الماء، انا ما حبيتش نديروا الماء، يطلق هذاك القطع يطلقها. ونزيدوا له شوية حشيش هكا من الفوق، c'est normal، ولا الفول يحب الحشيش. صدقوني طريقه هايلة هايلة هايلة، ديروها ما تخافوش. حباباتي شوفوا نقول لكم حاجة، اللي تحب باش تغمس ولا زيد له غير هكا فنيجي تاع لاتاي تاع الماء. اللي تحب تغمس، ما خبيش عليكم، ما نديرش حاجة بالخدع. اللي تحب تغمس، انا بنحب ولا نحطو شوية ما تغميسات. شوفوا حباباتي كيفاش جا، صدقوني جاي يهبل تاع التغميسه. وكولي ما تزيدوا له الحار، ذاك حال اللي درتو تحكمي به حركة وتغمسي وتاكلي، surtout لا درتو له المطلوع صدقوني. والفول فيه فوائد بزاف للصحة. كاين بزاف اللي جات تعطوكم ما ياكلش الفول. نوصيكم يا وليداتي كلوا الفول ما تخافوش، راه مليح للصحة. لا غير بزاف اللي جا ما ياكلوش الفول، انا نحبو نموت عليه. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. دائما مع يوميات واطباق جميلة، شهيتكم بالصحة والهنا. بالك شهاكم الفول، بالك ما شهاكمش، ما على باليش. انا المهم نحب الفول. مع يوميات واطباق جميلة، غير جديد ان شاء الله. واش تقول لكم، اشتراك و les j'aime و les partages، واللي تعرف صاحبتها تعطي لها الصفحة تاعي يوميات واطباق جميلة. بارك الله فيكم، نتلاقاو في امان الله، سلام.